خبر، ايه لبس الشرطه الجميل ده؟ ايوه ده بتاع بابا. انا هسرقه والبسه عشان اقبض على كل الاشرار اللي موجودين في الغابه كمان قبل ما بابا يصحى ويعرف ان انا سرقت لبس الشرطه بتاعه كمان. يا موسيمبا يا موسيمبا، مش شفتيش لبس الشرطه بتاعتي؟ عمال ادور عليه من الصبح ومش لاقيه كمان على السرير. يا خبر ما شفتوش يا موسيمبا؟ يا لهوي، لا يكون حد سرقه ولا حاجه يا موسيمبا. مش عارف والله يا موسيمبا، انا خايف جدا يكون حد سرقه فعلا ويلبسه وينتحل شخصيتي كمان. معلش يا موسيمبا، انا هقوم دلوقتي بقى البس اللبس الشرطه بتاعي علشان انزل اقبض على الاشرار كمان، وصدقني لو لقيته هببلغ عن اللي خده منك كمان يا موسيمبا. ماشي ماشي يا موسيمبا. يا سلام، ايه الموز الجميل ده؟ طعمه حلو قوي. يا خبر، ايه قشر الموز مال الغابه كلها وكده، ممكن اي حد يشوفني وكمان يضربني ولا يحبسني، بس مش مشكله بقى، انا هسيب كل القشر ده موجود في الغابه هنا واروح ارمي القشر في حته تانيه كمان. استنى عندك هنا يا اردون يا قليل الادب، انا لازم اقبض عليك كمان. استنى هنا يا اردون. يا سيمبا والنبي سامحني يا صاحبي. ايه ده، هو انت لبست لبس الشرطه امتى يا سيمبا؟ ايوه انا بقيت ظابط ولازم كمان اقبض عليك عشان ادخلك السجن يا اردون. يلا قدامي على السجن، ما ينفعش تبوظ الغابه كده كلها. والنبي سامحني يا سيمبا، خلاص مش هعمل كده تاني والنبي يا صاحبي. قلت لك يلا قدامي يا اردون، يلا قدامي على الشرطه. يلا يا اردون، البس لبس الشرطه ده عشان تدخل السجن كمان. يا خبر، ايه ده لبس مش حلو خالص يا سيمبا. قلت لك لازم تلبس. ايوه كده، يلا بقى ادخل السجن يا اردون. يا سلام، ايه ده، لعبه الشرطه دي جميله قوي، انا نفسي العبها كل يوم كمان. هسرق اللبس بتاع بابا ده والعب اللعبه دي على طول كمان. يا سلام يا سلام، نافوره الميه جميله قوي. انا كل يوم هاجي العب في نافوره الميه الجميله دي واغرق كل الغابه كمان. ايه ده يا فلافيل، ينفع اللي انت عامله في الغابه ده؟ بوظت الغابه وغرقتها كمان يا فلافيل. طيب يلا قدامي على السجن بقى عشان تتعلم الادب كمان. يا خبر، ايه ده، هو انت بقيت ظابط امتى يا سيمبا؟ هو مش باباك هو اللي كان ظابط ولا ايه يا سيمبا؟ قلت لك يلا قدامي يا فلافيل وما تناقشنيش، لازم تدخل السجن عشان تتعلم الادب كمان. يلا البس لبس الشرطه ده يا فلافيل يلا عشان تدخل السجن كمان. يا خبر، ارجوك والنبي يا سيمبا سامحني يا صاحبي، انا مش هعمل كده تاني خلاص، ده انا حرمت ومش هعمل اي حاجه ولا اي شغف في الغابه، والنبي خرجني من هنا يا سيمبا. قلت لك لا يا فلافيل، يلا ادخل السجن يلا عشان تتعلم الادب، تحرم تعمل كده تاني كمان يا فلافيل. يلا بقى انا هنزل يا ابو سامبا، وصدقني لو لقيت اي حد في الغابه سرق اللبس بتاعك هوديه على السجن كمان وهحبسه كمان لمده يومين عشان انتحل شخصيتك كمان. ماشي يا ابو سامبا، خلي بالك بس من الغابه وراعي فيها الامن كويس كمان. ماشي يا ابو سامبا. الحقوني سكر خطفني يا حبيبي، الحقوني عمو سكر خطفني وعايز ياكلني كمان. ايه ده يا عمو سكر، ينفع كده تخطف لولو وعايز تاكلها كمان؟ سيبها ارجوك يا عمو سكر بدل ما اوديك السجن كمان. بعد شغلانتك كمان يا سيمبا، لبست لك لبس شرطه زي ابوك ومامتك كمان وعايز تقبض عليا؟ طب خد فوق دماغك بقى يا واد يا سيمبا. بو كده يا عمو سكر يا شرير، طب والله لا اقبض عليك. يا خبر، ده هرب مني. طب اعمل ايه دلوقتي؟ اروح اقول لبابا ولا اعمل ايه بس في المصيبه دي؟ طيب انا هروح ادور على اي حد تاني اقبض عليه وان شاء الله بابا يشوفه ويقبض عليه الشرير ده ويرميه في السجن كمان. يا خبر، ايه ده يا سكار، هو انت خاطف لولو تعمل بيها ايه؟ نزلها بقول لك يا شرير. يا خبر يا موسيمبا، هو انتوا تطلعوا لي من انهي حته؟ بقول لك ايه يا موسيمبا، ابعدي عني، انا هاكل لولو دي يعني هاكلها هعمل مامي كمان. الحقيني والنبي يا خالتي موسيمبا، ده عايز يسويني زي الفرخه المحمره وياكلني كمان. يا خبر، ما تقلقيش يا لولو يا حبيبتي، يلا قدامي يا سكار، لازم تدخل السجن يا شرير عشان تتعلم الادب كمان وتحرم تخطف العيال الصغيره. يا خبر يا موسيمبا، منك لله، الحقوني، حد يلحقني من موسيمبا الشريره دي. يلا يا سكار، البس لبس الشرطه ده عشان تدخل السجن يا شرير، يلا جنب اصحابك. يا خبر، ماشي يا موسيمبا، انا هوريكي. ايه ده يا خبر، مين اللي جابكم هنا يا ميمون انت وفلافيل؟ هو في حد قبض عليكم ولا ايه يا حبايبي؟ ايوه يا خالته ام سيمبا ابنك هو اللي قبض علينا عشان كنا بنلعب في نافوره الميه وغرقنا الغابه كمان، وقعدنا نعتذر له ومرضيش يسامحنا كمان يا خاله ام سيمبا. يا خبر، سيمبا قبض عليكم؟ ايه ده، هو سيمبا لبس لبس شرطه من امتى كمان؟ ده كان لبس لبس شرطه واسع عليه وكبير كمان، وتقريبا كده كان لبس عم ابو سيمبا بس هو سرقه كمان. يا خبر يا سيمبا، ينفع كده؟ طيب انا لازم اقبض عليه واعلمه الادب، خليه الادب ده. ايوه يا ابو سيمبا، سامعني كده؟ ايوه يا ابو سيمبا، لقيت اللي سرق اللبس بتاعي ولا ايه؟ ايوه، تخيل مين يا ابو سيمبا ابنك هو اللي سرقه وكمان قبض على الحيوانات اللي موجوده في الغابه وعمل نفسه ظابط كمان. يا خبر، انت لازم تلاقيه يا ام سيمبا وتقبضي عليه وتحطيه في السجن علشان يتعلم الادب ويحرم يسرق كمان. ايوه ما تخافش يا ابو سيمبا، انا مش هسيبه ولازم اقبض عليه واحطه مع الاشرار عشان يتعلم الادب ويبطل السرقه دي. ايه الفيسبا الجميله اللي محطوطه دي؟ فيسبا جميله جدا وعلى قد كمان، طب ناخدها بقى اتفسح فيها شويه ولو ما لقيتش صاحبها هاخدها ليا كمان. ايه
يا خبر ايه ده؟ فين الفيسبا بتاعتي؟ راحت فين؟ الحقوني يا شرطه الحقوني، الفيسبا بتاعتي اتسرقت ومعرفش مين اللي سرقها كمان. بتعيطي ليه يا بقوله يا صاحبتي؟ حصلت مصيبه ولا ايه؟ الحقني يا سامبا الحقني، الفيسبا بتاعتي كنت حطاها هنا، جيت لقيتها مش موجوده وخايفه كمان يكون حد سرقها يا صاحبي، ماما هتضربني وتعاقبني كمان. ما تخافيش يا بقوره، انا هروح دلوقتي ورا الحرامي واقبض عليه وارجع لك الفيسبا بتاعتك كمان. اثبت عندك هنا، اثبت يا سكيمو عندك، همسكك يعني همسكك. ايه ده سيمبا؟ هو انت بقيت امتى ظابط يا سيمبا؟ ايوه يا سكيمو انا بقيت ظابط. سيب الفيزا بتاعت بقوره دي يا حرامي، يلا قدامي على السجن. خلاص يا سيمبا والنبي انا حرمت خلاص، ما تقبضش عليا وترميني في السجن والنبي يا سيمبا. قلت لك يلا قدامي على السجن، لازم تتعاقب كمان وتتحبس عشان تعلم الادب كمان يا سكيمو. يا ترى الواد سيمبا راح فين؟ ده مش موجود في كل الغابه كمان، انا لازم اقبض عليه علشان هو انتحل شخصيه الظابط كمان. هاتي بقى فلوس المواصلات يا ام اردون، انت جبتني مشوار قد كده وما اديتنيش اي فلوس كمان يا ام اردون. بقول لك ايه يا عم ابو الجماجم، هو انت جيت معايا بمزاجك ووصلتني بمزاجك كمان؟ مفيش فلوس يا عم ابو الجماجم، يعني مفيش فلوس. يا خبر حرام عليكي يا ام اردون، ده انا حتى ظهري وجعني وعايزه اروح عشان اخد العلاج كمان، ممكن تديني فلوس المواصلات والنبي يا ام اردون. قلت لك لا يا عم ابو الجماجم، يلا بقى خد التوك توك بتاعك ده واتكل على الله بدل ما اصوت والم عليك الغابه كلها. يا خبر ابيض، ده انا اللي هصوت واقول يا شرطه الحقوني يا شرطه، ام اردون مش عايزه تديني الفلوس بتاع المواصلات كمان يا شرطه. يا خبر في ايه يا خاله ام اردون؟ مش عايز تدي الفلوس ليه بتاعت ام ابو الجماجم كمان؟ مش هو وصلك لازم تديله الفلوس بتاعته؟ بقول لك ايه يا واد يا سيمبا، ما عادش غير انت يا قزعه اللي لابس لي لبس الشرطه كمان وعايز تقبض عليا، امشي من قدامي يا واد يا سيمبا. يا خبر لازم تروحي السجن يا خاله ام اردون علشان انت كده بتكسري الامن بتاع الغابه كمان. يلا قدامي على السجن يلا. يا خبر ابيض، هو الواد سيمبا راح فين؟ ده انا دورت عليه في كل الغابه كمان مش لاقياه. ايوه انا جاتلي فكره، انا هروح السجن دلوقتي يمكن الاقيه جوه السجن واقبض عليه كمان. استنى عندك هنا يا سيمبا، ينفع اللي عملته ده يا حبيبي؟ يا خبر ماما، انا اسف جدا يا ماما، انا اسف ان انا لبست لبس الشرطه بتاع بابا كمان وقلدته، بس انا كان نفسي العب اللعبه دي قوي يا ماما. ما ينفعش كده يا سيمبا، دي مش لعبه يا حبيبي، ده لبس باباك كمان وما ينفعش تسرقه. يلا البس لبس السجن ده عشان تدخل السجن مع اصحابك كمان. يا خبر ليه كده بس يا ماما؟ انا ما كانش قصدي خالص والله، والنبي ما تحبسينيش يا ماما. قلت لا يا سيمبا، انت لازم تدخل السجن عشان تعلم الادب وتحرم تسرق لبس باباك كمان، ده باباك مستحلف لك كمان وقال ان انت لازم تتحبس كمان يا حبيبي، وبعد كده تحرم تسرق اي حد كمان ومش عارف كمان يا سيمبا. خلاص والنبي يا ماما سامحيني. قلت لك لا، يلا البس لبس الحراميه ده، ايوه كده، وادخل السجن كده مع اصحابك عشان بعد كده تحرم تعمل اي اعمال شغب كمان يا سيمبا. احسن تستاهل يا سيمبا يا صاحبي تستاهل، عشان قلت لك ما تدخلناش السجن وسامحنا يا سيمبا، وانت ما رضيتش ودخلتنا السجن كمان. يا خبر بتتريق عليا يا اردون عشان ماما دخلتني السجن زيكم كمان؟ ماشي يا فلافيلو، شكرا ليك جدا، خرجي من هنا بقى يا ماما ارجوكي. ما ينفعش يا سيمبا، لازم تتعاقب زي اصحابك يا حبيبي علشان تبقى قد المسؤوليه كمان يا سيمبا. يا خبر يا ماما خرجيني من هنا.